السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم موجه خاصة إلى الإخوة والأخوات الذين لديهم تساؤل عن لم الشمل العائلي بالولايات المتحدة الأمريكية. إذن هناك نقاط مهمة سوف نتطرق لها في البرنامج، ولا بأس إن استفدتم من البرنامج أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحبة، هذا كله لكي تعم الفائدة. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. إذن التساؤل المهم الذي يطرح من طرف المهاجرين المقيمين بالولايات المتحدة عن الوقت المناسب للم الشمل العائلي بالولايات المتحدة الأمريكية، وكذلك تساؤل مهم: من هم المهاجرون المعنيون بالتقديم على لم الشمل لعائلتهم؟ سوف نجيب على كل ما هو مطروح بالواضح لكي يتبين لكم الوقت المناسب الذي يسمح لكم فيه بالتقديم على لم الشمل العائلي. هناك لم شمل يتعلق بالأزواج إجراءاته في شكل، وهناك لم شمل أبناء إجراءاته في شكل، سواء فوق من 21 سنة أو تحت من 21 سنة، متزوجين أو غير متزوجين. وهناك لم شمل الوالدين إجراءاته كذلك في شكل، وهناك لم شمل الإخوة إجراءاته في شكل. إذن كل هذه الفئات هي التي يسمح لنا كمهاجرين مقيمين بالولايات المتحدة للتقديم لها على لم الشمل. أولا نبدأ بالنسبة للم شمل الأزواج. فئات وأنواع هذه الفيزا المتعلقة بهذا النوع يقوم بالتقديم لها المهاجر الذي لديه الجرين كارد، وكذلك ممكن للذي لديه الجنسية الأمريكية أن يقدم على لم شمل الأزواج. وأكيد هذه الفئة من أنواع لم شمل الأزواج تعطى لها الأولوية. ونؤكد هنا على أن ملف لم الشمل يأخذ وقتا منتظرا ليس بالطويل، أي أنه أولوية هذا الملف تتم لدى دوائر الهجرة بالطبع، أو دراسة هذا الملف تتم لدى دوائر الهجرة في مدة محددة، والمدة ليست بالطويلة، سنوات قليلة محسوبة. والوقت المناسب للتقديم على هذه الفئة أي لم شمل الأزواج هي عندما نجد المهاجر قد تحصل على الجرين كارد، أو مثلا لديه الجنسية الأمريكية وتتوفر فيه الشروط المطلوبة جميعها مكتملة. فإن اجتمعت الجرين كارد أو مثلا هذا المهاجر لديه الجنسية الأمريكية مع الشروط المطلوبة، من ضمنها يتوفر يعني هذا المهاجر على عمل، مسكن، دخل سنوي، حساب بنكي، أداء ضرائب إلى الحكومة الأمريكية، فآنذاك ممكن التقديم على لم شمل الزوجة، أو العكس صحيح لم شمل الزوج. وهذا هو الوقت المناسب لتقديم طلب لم الشمل للأزواج. وكما أكدنا لازم التوفر على الشروط السالف ذكرها قبل قليل، وكذلك التوفر على البطاقة الخضراء التي تعنى بالجرين كارد كإقامة دائمة بالولايات المتحدة، وكذلك نفس الشيء في حالة توفر المهاجر على الجنسية الأمريكية، نكمل معها الشروط السالف ذكرها. ويحق لصاحب الجنسية الأمريكية أن يقوم بلم شمل الزوجة، أو العكس صحيح لم شمل الزوج. وأكيد إن اجتمعت كل المقومات المطلوبة لطلب لم شمل الأزواج بالولايات المتحدة، فهذا يعتبر وقتا مناسبا بدون أن يتأخر المهاجر على تقديم الطلب لدى دوائر الهجرة بالولايات المتحدة الأمريكية. ننتقل إلى لم شمل الأبناء. نفس الشيء بالنسبة للنقاط التي وضحناها لكم والسالف ذكرها قبل قليل للم شمل الأزواج، هي تتشابه مع لم شمل الأبناء، فقط تختلف في بعض الإجراءات، ولكن الشروط المطلوبة هي متشابهة. وزائد الشرط الأساسي والمهم، وهو أن نجد المهاجر الذي يعتبر أب أو أم مقيمون بأمريكا إذا أرادوا مثلا التقديم لأبنائهم، سواء فوق من 21 سنة أو تحت من 21 سنة، غير متزوجين أو متزوجين،
لازم كما وضحنا وأكدنا أن نجد الجرين كارد لدى المهاجر. وأما في حالة لديه الجنسية الأمريكية فيحق له أن يقوم بلم شمل الأبناء الذين هم متزوجين أو غير متزوجين. إذن بالنسبة لصاحب الجرين كارد ممكن فقط يقدم للأبناء الذين أعمارهم فوق أو تحت من 21 سنة. يشترط الأبناء غير متزوجين، هذا في حالة وجدنا الوالدين فقط لديهم جرين كارد. أما بالجنسية الأمريكية فممكن لصاحب الجنسية أن يقوم بلم شمل الأبناء سواء فوق أو تحت من 21 سنة، متزوجين أو غير متزوجين، هذا لا يمنع. هذا هو الفارق ما بين المهاجرين الذين لديهم الجرين كارد والذين لديهم الجنسية الأمريكية إذا أرادوا التقديم على لم شمل الأبناء سواء فوق أو تحت من 21 سنة، متزوجين أو غير متزوجين. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. ونؤكد إن توفرت جميع المقومات والشروط للتقديم على لم شمل الأبناء، فممكن للمهاجر المعني بالتقديم لأبنائه أن لا يتأخر، لأنه الوقت المناسب هو متوفر بحكم أنه لديه الجرين كارد زائد الشروط الأخرى السالف ذكرها، والتي تظل سارية المفعول للاشتغال بها عند تقديم طلب لم شمل للأبناء بالولايات المتحدة. ويجب أن لا يعطل المهاجر تقديم طلب لم الشمل لأبنائه، لأنه هذا هو الوقت المناسب. ونؤكد بأنه كلتا الحالتان سواء المهاجر لديه الجنسية أو الجرين كارد فهؤلاء معنيون بالاشتغال على تقديم طلب لم شمل الأبناء، ولو أن هناك بعض الاختلافات في الإجراءات والمدة المنتظرة الموضوعة في كل فئة من أنواع لم شمل الأبناء سواء فوق أو تحت من 21 سنة، متزوجين أو غير متزوجين. وسبق أنه وضحنا نقاط مهمة عن المدة المنتظرة التي تخص كل فئة ونوع من الطلب لم شمل عائلي عبر القناة في برامج مهمة ممكن أن تقوموا بالعودة إليها لكي يتبين لكم ولكي تستفيدوا أكثر وأكثر، ولكي تعرفوا المدة القانونية التي تتم فيها دراسة ملفات لم الشمل بالولايات المتحدة الأمريكية. بالطبع هنا نؤكد على جميع فئات لم شمل عائلي بأمريكا سواء أزواج، أبناء، والدين، إخوة. ننتقل إلى لم شمل الوالدين بأمريكا. الوقت المناسب للم شملهم هو عندما يحصل المهاجر على الجنسية الأمريكية، ليس قبل الحصول على الجنسية الأمريكية، لأنه لا يسمح للمهاجر بأمريكا على تقديم طلب لم شمل للوالدين عن طريق الجرين كارد. فقط ما بعد الجرين كارد وطلب الحصول على الجنسية الأمريكية فممكن آنذاك للمهاجر أن يقوم بالتقديم للوالدين على لم الشمل. وهنا الوقت هو مناسب للتقديم عند الحصول على الجنسية الأمريكية. نزيد على الجنسية، بالطبع لازم على المهاجر أن تتوفر فيه شروط أخرى مكتملة، من ضمنها ضروري أن يتوفر على عمل، مسكن، دخل سنوي، حساب بنكي، أداء ضرائب إلى الحكومة الأمريكية. فإن توفرت كل ما ذكرنا أو توفرت الشروط مكتملة مع الجنسية الأمريكية فهذا هو الوقت المناسب لتقديم طلب لم الشمل للوالدين بالولايات المتحدة الأمريكية. وبالطبع سبق أننا وضحنا بأن دراسة ملف لم شمل الوالدين بأمريكا لا يأخذ وقتا طويلا، سنوات قصيرة محسوبة على رؤوس الأصابع. وبالطبع لم شمل الوالدين لا يأخذ مدة طويلة إلى أن يتمموا إجراءات الحصول على فيزا لم شمل من طرف الأبناء الذين هم بأمريكا والذين لديهم الجنسية الأمريكية. ننتقل إلى لم شمل الإخوة. الوقت المناسب للتقديم لهم هو عند حصول المهاجر أي الأخ أو الأخت المقيمين بأمريكا، في حالة لديهم الجرين كارد فلا يمكنهم التقديم لإخوانهم. متى ممكن ذلك؟ عندما يتحصل المهاجر على الجنسية الأمريكية. ونؤكد أي أن المهاجر لا يخول له قانون الهجرة الأمريكي،
على لم شمل الإخوة عن طريق الجرين كارد. إذا أكدنا هذا. يجب على المهاجر أن ينتظر ما بعد الجرين كارد طلب الحصول على الجنسية الأمريكية بعد 5 سنوات من الحصول على الجرين كارد. عندما يتحصل المهاجر أو المهاجرة الإخوة بالولايات المتحدة على الجنسية الأمريكية، آنذاك ممكن التقديم لطلب لم شمل الإخوة. وبالطبع بالنسبة للطلب يقدم لدى دوائر الهجرة بأمريكا، ونؤكد يجب أن تتوفر الشروط المكتملة مجتمعة السالف ذكرها، أي أن المهاجر الذي لديه الجنسية الأمريكية لازم أن يتوفر على عمل، مسكن، حساب بنكي، دخل سنوي، أداء ضرائب إلى الحكومة الأمريكية. إن توفرت يعني جميع المقومات والشروط الممكنة المكتملة، ممكن لهذا المهاجر أو المهاجرة أن يقدموا بأريحية، وهذا هو الوقت المناسب للتقديم على لم شمل الإخوة بدون أن يتأخر المهاجر على تقديم طلب لم الشمل. فإن اجتمعت كما ذكرنا الشروط مكتملة، الجنسية الأمريكية مع الشروط الأخرى متوفرة، فهنا ممكن التقديم بأريحية، وهذا هو الوقت المناسب لتقديم على طلب لم شمل الإخوة بالولايات المتحدة الأمريكية. وكذلك بالنسبة للم شمل الأبناء الذين أعمارهم سواء تحت أو فوق من 21 سنة، في حالة أنهم متزوجين، فنؤكد لازم أن نجد المهاجر أي الأب أو الأم أن نجد معهم الجنسية الأمريكية. في حالة أن هذا المهاجر لديه الجنسية الأمريكية، فضروري أن نزيد عليها الشروط السالف ذكرها: عمل، مسكن، حساب بنكي، دخل سنوي، أداء ضرائب إلى الحكومة الأمريكية. بالطبع عندما تجتمع هذه المقومات جميعها، فهذا هو الوقت المناسب لتقديم طلب لم شمل الأبناء المتزوجين عن طريق الجنسية الأمريكية. أتمنى أن تكون جميع النقاط التي وضحتها لكم واضحة عن الوقت المناسب لطلب لم شمل العائلي بأمريكا. وفي حالة أنه لديكم أسئلة تتعلق ببرنامج اليوم أو أي برنامج في القناة، فلا بأس أن تقوموا بوضع تعاليق كأسئلة عبر القناة، وسوف تجدوا الإجابة عبر البرنامج المعروف في القناة، برنامج أسئلة وأجوبة، لأنني لا أستثني منكم أحدا. وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة، أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل الجرس لكي يصل إليكم كل جديد. ولا تنسوا أن تدعمونا دائما بلايك لكي نصل إلى أكبر نسبة من المشاهدة. وأود أن أشكر جزيل الشكر كل الإخوة والأخوات الذين يقومون بوضع تعاليق محترمة بالقناة. مرحب بكم جميعا بأسمائكم، وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.